متابعين ام سجود، مرحبا بكم في la vidéo جديد. اليوم راح ندير معكم بانكيك، ان شاء الله يعجبكم. عندنا كاس تاع الزيت، قل زوج صباع، كاس حليب، سكر، وعندنا الخمارة كيميائية وبيضة والمغرف تاع الخل وشيكولا ابتيلا. نروحو للمواد، خلطها جميعا. عندنا بيضة، سكر، خلطها حتى السكر معانا يذوب، وعندنا معطر ليمون، وندير الحليب، نزيدو الزيت تدريجيا والمغرف تاع الخل، ونديرو الفرينة، حتى العجينة تولي معنا بهذا القوام هكذا، ما هي ثقيلة ما هي خفيفة. وعندنا شيكولا، نقسم العجينة على اثنين وندير شيكولا وندهن المول تاعنا. وندير العجينة البيضاء الأولى ونزيد لها العجينة تاع الشيكولا هكذا، عمر زوج مغارف هكذا. نخبطها ونرجع ندير مكسرات كاوكاو محمص، وندخلها الفرن 250 درجة. ها هي هنا طيب، هاي الوصفة جاهزة، ان شاء الله تعجبكم. حبوا ديروا لها عسيلة ديروا لها، انا درت لها عسيلة والاخرى خليتها هكا كما راكم تشوفوا. وان شاء الله الوصفة تعجبكم، والى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم.